وناس ضد. لكن احمد موسى درس الموضوع وحسم لنا الجدل. اللي عمله صلاح ده طلع صح غلط، غلط صح، صح غلط، غلط صح. طب نسيبنا من احمد موسى خالص كالعاده يعني، لان هو واحد بس اللي كشف ابعاد الموضوع كلها وفهمنا بالظبط ايه اللي حصل وحصل ليه. علاء وجمال مبارك ظهروا امبارح في الاستاد وسط الناس في مشهد اوغر صدور الشله اللي حوالين السيسي، فقعدوا يسخنوه، فصيح السيسي مولع واصدر فرمان لوزير الشباب فليحضر محمد صلاح فورا عشان يتصور مع السيسي لقطه قدام لقطه. هكذا تدار البلاد العسكريه. ثانيه واحده كده، انت ما عرفت التفاصيل دي كلها منين؟ ما جايز مثلا السيسي صحي الصبح عادي خالص بمنتهى البرود مش مولع ولا حاجه، وقام رافع سماعه التليفون وما كلمش مثلا وزير الشباب والرياضه، كلم عباس كامل، كلم اي حد، او ده كله ما حصلش ومحمد صلاح من نفسه راح اتبرع. معلش يعني انت عرفت التفاصيل اللي جوه المطبخ دي كلها منين؟ ايوه يا مجدي، وبالفرمان ده عندك الرئيس صحي مولع عشان شاف جمال وعلاء امبارح في الاستاد. بقول لك ايه، ابعت اي حد من عندك يجيب محمد صلاح عشان يتصور معاه. خد بالك المعلومه دي على مستوى عالي من السريه، مش عاوز اي حد يعرفها. لا كده انت صح. كده انت اللي احنا اللي غلط، حقك علينا يا باشا. ده انت طلعت مستخبي جوه المطبخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة في تاريخ مصر على الأقل، قرار إن 1500 شخص منهم ناس بأسرهم وعيالهم وزوجاتهم يصنفوا على إنهم إرهابيين خونة. طب خونة ليه؟ باعوا أرض؟ تخابروا مع عدو؟ لا والله. أبو تريكة من ضمن هؤلاء الإرهابيين اللي مصدر أمني صرح النهاردة إنه سيقبض عليه بمجرد وصوله للبلاد. ليه؟ ايه الفجر ده؟ حد يقول لنا ايه السبب؟ حقيقة يعني بجد اللي قال السبب الوحيد تامر امين. يعمل حركة لو عملها تبقى بمهام 100 جول جنبه، تاني يوم يروح يتبرع ان شاء الله ب1000 جنيه لصندوق تحيا مصر. وعلى فكرة صندوق تحيا مصر ده مش بتاع السيسي. كدبني البعض وزعل البعض لما انفردت بخفايا مقابلة صلاح مع زعيم العصابة. عرفت بقى ليه محمد صلاح دفع؟ عرفت الفرق بين ابو تريكة ومحمد صلاح؟ عرفت انها دولة القهر والذل والجباية؟ خد بالك دي مش ضرايب واجبة عليك كمواطن، ده مش حق الدولة، لا دي جزية كدليل في دولة العسكر، والا فالويل والثبور وعظائم الامور. هتبقى ارهابي وخاين ومطارد وعميل ومش شريف. طب احنا نقبل المعادلة الظالمة دي ليه؟ عشان مصر. مالها مصر؟ مش عايزين نزعل العسكر عشان يفضلوا يحموا مصر ويحافظوا عليها، عشان ما نتقسمش يهمل ولا نتباع. طب هم العسكر عملوا ايه؟ حافظوا عليها؟ اه يا عم انت بتقول ايه؟ لا